مسائل علاش رضا ما كانش هذيك الليلة تما. علاش؟ ما كانش رضا، ما كانش خارج معاه رضا. انا كانت واحد زعما vraiment vraiment الله يفك سراح سعد، حيت نيتو هادشي اللي بغينا، حيت نيتو زعما، حيت نيتو هي اللي قدر ان رضا ما كانش معاه. OK، علاش ما كانش رضا؟ بان حيت سعد طالب من رضا، كاينه واحد هادشي ما خصوش يتقال، mais انا غادي نعطيه لكم. كانت واحد السيدة مسكينه خصها الدواء، كانت خصها الدواء، وهذيك السيدة كانت عندها خاصو ال dossier ديالها عند سعد، وسعد اللي مكلف بها، فهمتي، باش يداوها. وسعد باغي يمشي la soirée ديال المالح، ياك، ورضا خاصو يفيق في 8 الصباح باش يمشي مع l'hôpital باش يقاد لها المسائل، فهمتيني. So قال ليه شوف بلا ما تخرج معايا انا، سير باش تفيق الصباح وتكون مع ديك السيدة وديها، مشي مع رضا اللي عنده ال dossier. وهذا يمكن لك رضا ما عمرو غيقول.